من أهم وأعظم وأجل الفرائض التي افترضها الله على عباده من بين جملة من الفرائض الصلوات الخمس. وللصلاة منزلة في الإسلام لا تعادلها، لا توازيها، لا تساويها أي منزلة أي عبادة أخرى من العبادات. من بين ما تميزت به الصلوات الخمس في الإسلام أن الصلاة عمود الدين. أنا أيها الإخوة أتكلم عن الصلاة لأني أنا أرى للأسف الشديد أن الصلاة رغم فضلها وقيمتها وقدرها ومكانتها في الإسلام، وأنها هي الإسلام، وأن الإسلام بدونها لا شيء، إلا أن كثيرا من أبنائنا وشبابنا تركوا الصلاة خاصة بعد شهر رمضان. وهذا مما رأيت أنه من واجبي تبليغه، أنه من واجبي أن أبلغه لإخواني، وأن من واجب إخواني أن يستمعوا إلي الاستماع الحسن ثم العمل الصالح. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلغ من أهمية الصلاة في الإسلام أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل مكانتها في الإسلام بمكانة العمود الفقري في الإنسان. الصلاة والعمود الفقري نتاعك انت في ظهرك هو والصلاة كيف مكانة العمود الفقري منك كمكانة الصلاة بالإسلام. هل رأيتم رجلا يستطيع القيام فضلا عن المشي والجري والحركة، يستطيع القيام بلا عمود فقري؟ ما شفتوا انتم؟ قد يعيش الإنسان بلا عينين، قد يعيش بلا أذنين، بلا يدين وبلا رجلين، أما أن يعيش بلا عمود يقومه هذا مستحيل، وما رأيناه ما رأينا. قال عليه الصلاة والسلام كما عند الترمذي من حديث معاذ بن جبل والحديث صحيح: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. رأس الأمر، المقصود بالأمر هنا وش ما المقصود بالأمر هنا؟ المقصود بالأمر يعني الحياة، يعني حياة الإنسان وخلقه وإيجاده. وانت على خلقك ربي سبحانه، خلقك ربي سبحانه ما تعبدوا كما ذكرت آنفا. لا بعث ربي الرسل بهنعت للناس كيف يعبد ربي عز وجل، وعلى رأسها التوحيد الخالص، التوحيد الصحيح. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. جعل النبي صلى الله عليه وسلم أهم شيء في الحياة الإسلام. يعني انت الإنسان يعيش في حياته بلا إسلام والعياذ بالله راه في حكم المعدوم، يعني وكأنه غير موجود. يا ليت ما كانش موجود إنسان بلا إسلام. جعل النبي مكانة الإسلام في الحياة كمكانة الرأس في الجسد. أنت تقدر تعيش بلا رأس؟ اسمع لقيت إنسان يعيش بلا رأس؟ يا أخي اللي من أراد أن يقضي على حياة رجل قطع ضرب عنقه. ايش معنى؟ يعني فصل الرأس عن الجسد، بمعنى أن الجسد لا يستطيع العيش بلا رأس. أنت لا تستطيع العيش بلا رأس، والرأس هو الإسلام. رأس الأمر الرأس نتاعك الإسلام، ثم يأتي بعد الرأس العمود الفقري الذي تقوم به، وعموده الصلاة. ثم يأتي في المرتبة الثالثة وذروة سنامه، والسنم في الجمل هو أعلى شيء فيه، بمعنى أعلى شيء في الإسلام له قدر عظم، هو الجهاد في سبيل الله، الجهاد في سبيل الله. وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. والصلاة أيها الإخوة هي أول، اسمع مليح وصلي على سيدك محمد، اسمع لي مليح. الصلاة هي أول ما أوجبه الله عز وجل من العبادات على عباده. أول عبادة فرضت على الأمة هي الصلاة، أول عبادة تولى الله إيجابها بنفسه سبحانه وتعالى بلا واسطة. في ليلة الإسراء والمعراج
فرضت الصلاة على نبينا عليه الصلاة والسلام بلا واسطة، والذي تولى إجابها هو الله دون جبريل. ما من أمر يؤمر به النبي إلا ولجبريل فيه واسطة، وما من نهي ينهى عنه نبينا والأمة من بعد إلا ولجبريل فيه واسطة، إلا الصلاة فرضت من غير واسطة، كما جاء في الحديث الذي رواه الإمام أحمد من حديث أنس بن مالك، يقول الحديث مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم: فرضت الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به 50 ثم نقصت حتى جعلت 5 ثم نودي يا محمد، هذا راه الفوق بينه وبين ربي سبحانه، يا محمد، ما قالش ربي يا جبريل قول الوحي، يا محمد إنه لا يبدل القول لدي وإن لك بهذه ال50 50. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، فرض علينا يا ربي 5 صلوات، 5 صلوات في العمل وفي الأجر قداه 50، والحسنة ب10 أمثالها، واضرب 10 في 5 قداه 50، بمعنى أنت كي تصلي اليوم صلاة الجمعة عند ربي سبحانه وراك صليت 10 جمعات، وكي تصلي صلاة الظهر صليت 10 ظهرات، والعصر 10 عصرات، والمغرب 10 مغربات، والعشاء 10 عشاءات، والفجر والو الفجر ما تدي والو، لأنك صليت الفجر 8 تاع الصباح وعلى 10 تاع الصباح ما تدي والو، ما صليت والو. الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، لكن بالنسبة لمن يصليها في وقتها 10، فإن لك بهذه ال50 من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها، إلى أو مش غير 50 برك، إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة كما صح كما جاء في الحديث الصحيح. الصلاة أيها الإخوة هي أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة. وجد روحك يا وليد عمي، استعد للسؤال، استعد للوقوف بين يدي الله، ثم استعد للسؤال. ما كانش الهربة، كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر، ففروا إلى الله. ما كانش فرار من الله سبحانه، تقدر تهرب من أي واحد، أما مع ربي سبحانه ما عندك وين تروح، توقف أمامه، وأول ما يحاسبك عليه صلاتك. وهناك فرق بين المحاسبة وبين القضاء. أول ما يقضى يوم القيامة بين الناس في واش؟ في الدماء، اللي جرح، اللي ضرب، اللي سيح دم خوه، اللي قتل، أرواح. قاتل المقتول في النار، أرواح، إلا من مات دفاعا عن دينه أو عرضه أو ماله أو أهله أو هذا مفروغ. أما اللي يقتل وجرح خوه وسيح له دمه وما سمحلوش، أول ما يقضى بين الناس في الدماء. أما أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة، والصلاة حق من حقوق الله عليك، أما الدماء فحق من حقوق الناس بعضهم على بعض. احنا ما نهضرش على الدماء، نهضر على حقك بينك وبين ربي سبحانه وتعالى. حق الله على العبيد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العبيد على الله أن لا يعذب منهم أحدا آمن به سبحانه ومات على ذلك. أول ما يحاسب عليه العبد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما عند الطبراني من حديث عبد الله بن قرط رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: اسمع، أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة صلاته. أنا حبك يا عمي الحواس وعمي المختار وعمي العربي وعمي عبد الله وعمي العياشي، حبك تروح لوليداتك تبلغهم هذه الرسالة، لأنه أنت مأمور بأن تنجي نفسك وأهلك من النار. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم. عيب عليك جاي تصلي وخلي وليداتك هاملين، والله لا عيب، خطأ فادح أن يصلي الرجل دون أهل بيته،
تدخل انت الجنه ومخلي ولادك رايحين للنار وانت تدنك؟ عيب. هذه مش تربيه، هذه مش مسؤوليه. هذه ما هكذا تورد الابل يا سعد. سانا خوتي، اول ما يحاسب عليه العبد يوم الصلاه شوف زيدوا صلوا على رسول الله، فان صلحت من صلاه صلح سائر عمله، وان فسدت فسد سائر عمله. كنا نقول لكم حاجه خوتي، صلوا على رسول الله. تحبوا سيدكم محمد؟ اما لا صلوا عليه. سيدكم محمد صلى الله عليه وسلم أوصى الأمة بوصايا كثيرة. آخر وصية أوصى النبي بها أحبابه، احنا مش أصحابه، أحبابه أمته، شيء وشدوا لها صلاة، شدوا لها الأخر. فأحب تجاوبوني برك، تجاوبوني بكل شفافية، كل نزاهة. ما معنى الصلاة آخر وصية من النبي لنا صلى الله عليه وسلم؟ ايش معناتها؟ آخر وصية الصلاة آخر كلمة قالها النبي حتى ثقل بها لسانه وخرجت روحه. آخر كلمة عند مفارقته الدنيا واش قال سيدنا محمد؟ اسمعوا يا شباب، اسمعوا يا بنات، اسمعوا يا اللي من عليكم ربي وجبتوا البكالوريا، الصلاة وما ملكت أيمانكم، فما زال يكررها حتى ثقل بها لسانه صلى الله عليه وسلم. يا ها خوتي، حب النبي يقول لكم يا ها تالله في الصلاة قد يفرط الإنسان في أي شيء قد يغفر لك إلا الصلاة لا تفرط فيها. حذار.